السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم غيث من قناة موشو. اليوم عندنا شرح برنامج Music Play يسوي ريموف للفويس، الصوت المغني، ويعزل النغمة عن الصوت. فخلونا نبدأ نشرح البرنامج. أول ما تدخل البرنامج راح يطلع لك ال library اللي هي قائمة ال music اللي موجودة عندك، فنختار أي أغنية، مثلا هاي الأغنية أو هاي الأغنية. مثل ما تشوفون طبعا صوت المغني بعده موجود، فتضغط على علامة الميكروفون طبعا اذا حبيت تسجل تضغط على علامة ال RES اللي هي تسجيل، وراح تقدر تسجل عن طريق النغمة فقط. راح تظهر النغمة فقط للأغنية. أما إذا ضغطت هنا فراح يرجع الصوت. مثل ما تشوفون هسوي الصوت، إذا ضغطنا هنا بدون صوت. طبعا البرنامج اكو هواية شغلات فيه، مثلا اكو امتدادات مثل ال MP3 و MAV وغيرها من امتدادات. ما راح يقدر يزيل الصوت بشكل صحيح، بس على بعض الامتدادات اقدر اضمن لكم اياها انه راح يكون واضح 100% وتقدرون تغنون على الاغنية. مثلا اذا كنت مهتم بالغناء وتريد تزيل النغمة، تزيل صوت المغني العفو عن النغمة وتخلي النغمة بوحدها وتغني عليها، أو تقدر تحفظها بس النغمة بدون صوت المغني. فهذا البرنامج ببساطة يعني ما بشي أكثر. هنا القائمة عندك my recording، إذا كنت سجلت فشي يعني على الأغنية تقدر تسجل ويا اللحن راح يطلع هنا ب my recording. Sing play عندك الأغنية اللي حاليا احنا مسوي لها play. ال music library مثل ما قلنا هنا عندك قائمة الموسيقى اللي انت يمك، تقدر توخر اي اغنية عن طريق الضغط عليها وبعدين تضغط على علامة الميكروفون هنا وراح تقدر تسمعها بدون صوت المغني، فقط لحن. شباب هذا هو البرنامج، اتمنى يا رب ان شاء الله عجبكم البرنامج. لا تبخلون علينا ب like و subscribe. شكرا.